الو، السلام عليكم. زين، شلونك؟ هذا شلون والله شو اسمه؟ شوف هذا ميت محمد، هذا النقاط مالته مال الطيارة. مال الار بي مالته، بس ذولا شنو يسوون برصيد؟ والله. هذول يلعبون خفيفة. ايه. انا رقم 2 بالطيارة. هو رقم 2 ما ادري وين يريد يوصل. ما نزل وين. حسن، تعال حسن. شباب تعال رقم حسن، يلا روح. ازرق ازرق. ترى ازرق هاي بالنص سيطر. والله الزرق بس طلع راسك قبل تموت. بالنص حتى تعرف الرمي وين وتقتل. واحسن شيء البوكشن هنا. احسن ما تجيني بابا. احنا مو نزلنا شو القضية؟ انا ابو واحلى كار. هاي M16 من يريدها؟ يعني M16. ايوه. شوف هذا صار. اسمع. دي الرمي. جاي ترمي الحسن. نص بوشنكي ترى احنا كابتن. Enemies ahead! Enemies ahead! وين احمد وين؟ يمنا. اي هذا الجو. شفت خطواته، ايش لا شفت خطواته. هسه صعد يمي. ايه. نعطي وحدة، نعطي وحدة من هذني. لا بابا ما على ذا. لا. خرب دينه. Enemies ahead! تعال الخارطة وانا اريد ارمي عليه. كل شيء ما اشوف. قتلته بس قوة. Enemies ahead! وين هاي الانمي؟ هاي هنا هنا. زين هذا نزل واحد يسوي لنا انمي هاي المن. ها؟ ايه. الأخبار شباب، شلونكم عندكم؟ ما عندك ده. والله. بعد واحد. رتبة الدراسة في الشارع. وياه بالشارع دول قتلتهم كلهم. عافية. واحد بعد. ماكو. خطوات يعني تعتبر خطوات صاحب الخطاب، خطوات قدام. قدامكم؟ في البيت في عادي. اوقف اوقف. وراك وراك حمود. وين؟ اشوف. Enemies ahead! وين؟ هذا البيت. لا مو البيت، لا. بين هذا البيت بين هذا البيت. لا، شوف خطوات ما تحرك. Enemies ahead! لا شلون خطوات؟ ها شفت خطوات، شفت خطوات. هذا وين هذا؟ فوق هذا. سوي دمك سوي دمك. لحظة. ما هو؟ M4. وين عندي كلام؟ وين تشتغل؟ وين رايح؟ ما هو؟ ما اقدر اخاف انه فوق. هذا مكمبر هذا هنا. جو هذا مكمبر دمجني. اريد M4. وين؟ رقم واحد محمد؟ ايه هذا. هاي اوقف بي scope scope أربعة scope ين أربعة عندك أحمد. انطيني واحد. ايه. وين اروح؟ وين؟ اوقف لي. خذ من اللي طلقك؟ عندي 580 طلق. رقم 2. شنو؟ شنو؟ لا مو شفتنا انا زين لو ما شايف انت ما يدري بين دوب. يضم هذا على ما تلقى لك واحد اذا عندك هو لا شلون. لا يعني قصدي مو قال عندي هواي. وينه؟ يمكم؟ قتاله. طلق اخضر من يريد؟ هذا راح شمر هنا لان ما طلق اخضر هم. I got supplies. وين هذا الشرط هذا الصندوق؟ هذا يمي طلق اخضر. شمرت 140 وبعد عندي 460. هاي اسكار من اريدها؟ وين لقيت الاسكار؟ بالبيت هسه راح اشير لك عليه. هذا اللي قدامي؟ الاحمر؟ مو هذا اللي وراه. ذاك. هذا؟ Enemies ذاك ahead! ذاك وراك. مو هذا ذاك. هسه راح اشير لك عليه مرة ثانية. ذاك. Enemies ahead! تلقاها فوق وطلقها هنا. هسه راح ارجع اشير لك على طلق. هذا طلقها. I got supplies. واذا تريد بعد طلق عندي هواي. واذا تريد يمي تعال وانطيك 200 طلق. احنا بعدنا بنص الدائرة، بس هيك ما تفيد اذا ما قناص ما تفيد. هناك راح اشتري لك عليه يم البيت اول واحد هسه اشتري لك عليه. باوع القاب هذا البيت. Enemies ahead! اول واحد يم الدرج كلش بالباب. شنو؟ طلق اخضر، الف طلقة. لقيته؟ لا طلق. ترى صدق 1000. 100. اجا السيارة. ايه نعم، هاي البيوت. شنو كم واحد سيارة ورموا عليهن، يعني تيمين. هاي احنا نروح لهم، شنو يشوفونه؟ غير يومهم. هسه انت شو عليك بيت صغار؟ تعال خلينا نقتلهم ذول. ما تكتلك كتلك، ما تكتلك كتلك. ما تسمع صوته تروح له، لو كاتلك لو كاتله. ايه هاي السيارة قدامنا. شوف كاتم بيها. Enemies ahead! اجوا احمد البد. ذولا بالبيت هذا قدامنا. انا شو اسوي؟ افيكم؟ بالبيت اللي قدامنا هذا. Enemies ahead! احمد لا تطلع راسك. هم راح يجون منا، راح يجون منا لان دارة زغرت بعيد. ايه طيحته طيحته. ايه ايه طيحته، بس راح يعالجونه. Let's go! عمي يا let's go. Team هذا تركض Get to the safe zone! سيارة ورانا. سيارة يمكم؟ ورانا. انا راح. وين يمنا سيارة؟ ثاني نحن نشرد. اطفر احمد اطفر. سالفة ما فيت هاي. حرامات حرام. عندي M4 وعراقي. اخذ مو قناص ما تفيد. هسه هذا لو قناص قبل كاتله انا لا ارميها القد ولا هاي. ذاك الدروب بس بعيد بعيد. ايه وين يا معلم؟ دروب نزل يم مسكول يمكن. ما تروح لهنا وصلنا. سيارة اي ما لا دراجة ولا شنو؟ 3 يلا. لا ترمي فيها، لا انت هسه تقدر ترمي، انت قاعد صفر. هنا في هذا البيت يمك يا كابتن، وين رايح؟ الدروب والدائرة صغيرة. تراك جانا team قدامنا، يمك يمك، نزل يمك، مو كل شيء من الدروب. وقعد ترمي عليه من بعيد. رمان. اوف رماني. اوقف اوقف اوقف. قدامك قدامك. علاء تعال ورا السيارة، علاء. تعال. جيتك تعال ورانا ورا. تعال تعال تعال. انت جاي يعني هذا شفت الملابس يم الدروب، الا رحت للدروب بعد شو اسوي؟ رحت للدروب شو اسوي؟ غير هم لو لا هسه احنا من نزلنا. لا.